انا عيني بصي من اقل حاجه هتلاقيها بتدمع. انت حتى لما تحطيها هتلاقي دموع نازله كده وهتبوظ لك الميك. لا كل الفيديوهات سمعتها اشوفهم بقى فعلا بيقولوا اصل انا فعلا ما بعرفش في الميك اب قوي. عايزه سحبه عين، انا عايزه احس ان انا عروسه. عايزه جليتر تحت العين. الالوان بقى انا مش عايزه بني مش عايزه بينك. ممكن احط خوخي بس هيبقى باين اصلا خوخي ده. طبعا. طب انا ممكن اشوف الدرجه زي كده، حاجات زي كده. الروج بقى انا بحط على طول نبيتي بيليق عليا. والدرجه دي التانيه موجوده لغايه كده الاخر. كده هيفضل ثابت معاكي للاخر. اللمعه هي اللي ممكن تقل شويه، الجلاس كده كده بيروح مع الوقت. عايزه اقول لك على حاجه، ممكن درجه الروج الواحده تبقى عليكي حاجه وتبقى على غيرك حاجه وعليا حاجه. ممكن نعمل بني وندخل سنه خوخي. سايبه لك نفسي ان شاء الله. بصي صاحبه العين دي انا عايزه اسحب لك عينك بس كده. هتحسي انها ضيقت سنه شويه. مش مشكله بس احس ان انا عيني مسحوب. يبقى حواجب عليكي طبعا، دي كل عرايس بتقول نفس الكلمه دي. فاونديشن طبعا بصي افتح مني، يعني مش عايزه لون بشرتي قوي. مش هفتح قوي بس انت كده كده هتحسي ان انت فتحتي. ماشي. وطبعا ده شبه ده فده اكيد يعني. ماشي. مكشره وزعلانه ومتوتره انا ما ضحكتش غير دلوقتي. خلاص مش هعمل حاجه تاني خلاص. ما اضمنش يعني، ما انا مصدقه اضحك.